الروينه في الكوزينه. البنات، جيت نشارك معاكم الفطير ديال اليوم الصباح. تصافيتي مع العيد. اليوم رمضان، اليوم الحد، ما كاين حد. قلنا صبحوا ناعسين. سنة صراحة ما عندناش خبازات، سادين كلشي، والخبز ما صبحش ليا اليوم. ايوا صافي، نتمنى صليت، الله يقبل، وطلعت درت واحد المليوي ديال القمح. البنات، راه ما كنديرهمش، ما فيش ال force بزاف، فيه واحد الجبانيه ديال ال force. صافي، تبارك الله، كي كيجي كتاكلي بنين صراحه، كيتخرشش كامل. هذه بقات ليا الوحيده. بين بين. ايوا هاتو بريدات ديال الاتاي عمرون. هنا غنحط زبيده وعسيله، دير عسيله حره، دايرها للدراري هنا باش ما يدفقوش ليا. ولكن شوفوا الكوزينة كي دايرة البنات. المهم هنا عجنت الخبيز ديال الشعير. خبز الشعير البنات كيبغي يتعجن قاصح، ما تعجنوش مرخوف. دابا انا جمعته، ها هو قاصح، هانشوف قاصح. غادي غير نفطر الدراري ونعطي واحد البونيات bon، يعني نبرد فيه غدايدي وندير فيه les muscles. صافي، وغادي نعجنو، ندير نقرصو بشوية الشيب هكايا، زريعة الكتان ولا النوافع، ما تيبغيهمش ليا ولادي، يجيو حلوين. وهانتوما الكوزينة هنا خبز الشعير كما كنقول لكم البنات، كنعجن هنا الخميره بلديه بالشعير بلدي، كنزيد عليه قميحه فيها شوية النخاله كاملة بنخالتها بكلشي باش كيجي فارك، نزيد عليه ال force. وانتوما الكوزينة ديالي مرونه. المهم غسلت المواعن الصباح. المهم المواعنات راني غسلتهم، دابا غادي غير نفطر وليداتي وهادي ندخل الكوزينة نعجن الخبز هكا نعاود، حيت الخبز دابا غير انا مجامعاه، باقي الخبز عجنتو بيدي ومسمن عجنتو ليا لاله الحاجة المسمن. انا كنغسل في المواعن والماكينه خدامه. وهذا هو المسمن ديال لاله الدكاليه والسكايك راه تما. المهم هادشي سهل وساهل، كلشي يتجمع، كلشي يتنقى، ونطلع نخدم الماكينة حدايا ونخرج لل marché لا كاين شي حوت. اليوم الحد صراحة عاجبني ومشهي الحوت، والله ياخذ في الحق اللي غلى الحوت صراحه. السردين ولا 20 درهم عندنا، 20 درهم من تقريبا من رمضان، لا نزل، كينزل شي اسبوع صافي وتيطلع. وهذا هو الفطور ديالي. هنايا درت اتاي مسوس، انا كنشرب مسوس الحمد لله، ما فيا لا سكر لا والو، ولكن انا ديت على انا نشرب اتاي مسوس، ما تنحملوش حلو. وصافي غندير زويته وندير عسيله وزبيده، ايوا مسيمنت. وهذا هو الفطور العائلي. ومن بعد نوض البنيات يجمعوا، وانايا نوض للصابون. وانايا كنبغي الكوزينة نفركها البنات الزليه، نفرك الكوزينه، ندخل الكوزينة نفركها، ومشيت تنشوف لا لقيت الحوت. ما ردش لي غدا تنشوف الحوت. نقدر نشارك معكم الغديوه ديالي. ها انتم البنات، شوف شوف، نشوف كي داير.